السلام عليكم خويا الطلبه، ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه لو موديل دو لويس. اول حاجه اللي غادي نشوفوا هي نوطاسيون دو لويس دي زاتوم. بالنسبه لي زاتوم يمكن لينا نديروا لهم لا نوطاسيون دو لويس الا تبعنا المراحل التاليه. يعني مثلا غادي ناخذوا واحد لاطوم ديدروجين اللي هي السهله، الزاد ديالها ايكالا 1. هنا عندنا في لا ستركتور الكترونيك ديالها 1 اس 1. لا كوش دو فالونس ديالها هي هذه، وبالتالي هذه غادي تنجيو كنديروها على شكل دي كاز كوانتيك. هاد لاكوش دو فالونس يعني غتكتب لنا هكا، وبالتالي هاد الالكترون عندي الكترون واحد اللي هو سيليباتير. يعني لا نوطاسيون دو لويس داتوم ديدروجين غتجيني لاطوم ديدروجين هكا، غيكون عندها واحد الالكترون سيليباتير كنرمز ليه بوان هكا. ناخذ واحد ليكزومبل هنايا، مثلا لو بيريليوم الزاد ديالو ايكال ا 4. يعني الا درنا ليه لا ستركتور الكترونيك ديالو غتجينا 1 اس 2 2 اس 2. هنايا غادي تعطانا لا كوش دو فالونس هي 2 اس 2. الا درنا لا نوط الا درنا لا كوش دو فالونس باغ دي كاز كوانتيك غتجينا هكا، يعني عندنا الكترون فوق الكترون لتحت. يعني هنايا هاد لاطوم دو بيريليوم لا نوطاسيون دو لويس ديالها يعني غتجينا عندنا جوج ديال لي زيليكترون. ولكن كي دايرين هاد لي زيليكترون عندنا لي زيليكترون راهم اباريي، يعني غادي يكونوا لنا هكا حدا بعضياتهم، ولا كنديروهم هكا، كنديروا واحد البار يعني كنزديو بين هاد لي دو بوين باش تبقى لنا باينه. يعني هادي راه تنسميوها دوبلي ليبر. انا غنكتب لكم الاسم ديالها. ناخذ مثلا واحد لاطوم دو فليور الزاد ديالو ايكال ان اف. يعني هنايا عندنا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 5. يعني لا كوش دو فالونس هي هادي، كنجي كندير دي كاز كوانتيك. يعني هنايا لا كوش دو فالونس على حساب دي كاز كوانتيك غتجينا هكا. كاينه واحد عندنا اس فيها اوربيتال وحده هي هادي، عندنا 2 بي فيها 3 اوربيتال. فوالا يعني هنايا عندي 2 زيليكترون 1 2. بالنسبه لهنا عندنا 1 2 3 4 5. بالنسبه لهادو غنحاولوا نديرهم شويه. فوالا يعني هادو الا خدينا لا نوطاسيون دو لويس ديال لاطوم دو فليور، هنا نكتبو اف. هنايا شحال عندي دوبلي ليبر دوبلي ليبر دوبلي ليبر، يعني 3. وعندي واحد الالكترون سيليباتير، يعني غتجيني هكا 1 2 3. وعندي واحد الالكترون سيليباتير هنايا. بالنسبه لاطوم دو كربون غادي ناخدوها ايكال 6، تعطانا هي 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 2. هنايا غتكون عندنا الا درنا على شكل دي كاس كوانتيك، يعني لا كوش دو فالونس هي هادي من الان الكبيره، يعني كنجرو هنا عندي هكا 3. يعني عندي هنايا شحال في اس، يعني عندي 2 1 2. وبالنسبه لبي عندي فيها 2، يعني 1 2. الا درت ليها النوطاسيون غادي نلقى سي هكا، يعني شحال في دوبلي ليبر وحده، يعني 2 زيليكترون اباري هما هادو نرمز ليهم بواحد الباغ هكا. بالنسبه لهادو 2 زيليكترون سيليباتير، ها واحد ها جوج. وعندي واحد الكاز فيد، هاد الكاز فيد كنرمز ليه بواحد لاكين الكترونيك باش نعرفوا انه كاين واحد الكاز في. بالنسبه لواحد ليليمون اكس عنده واحد البار هنايا، عنده واحد البار هكا، وعنده واحد لاكين الكترونيك هكا، وعنده واحد الالكترون هنايا. هذه كنسميوها لاكين الكترونيك. هذا كنسميوه الكترون سيليباتير. وهذا كنسميوها دوبلي ليبر. يعني قلنا الدوبلي ليبر سواء تكون هكا كنرمزو ليها بار، ولا كنرمزو لجوج ديال لي زيليكترون حدا بعضياتهم هكا.
يعني راهم كيف كيف، ولكن في الغالب كنرمزو بهذه باش كتبقى باينه لينا. بقات لنا واحد القضيه اللي هي ليكسيتاسيون. مثلا لو كربون هنايا عندي عطاني هاد النوطاسيون، هاد الكربون نقدر نجي انا وندير ليه على حساب لا موليكول اللي عندي، كنجي وكندير ليه ليكسيتاسيون هنا. شنو كتعني هاد ليكسيتاسيون؟ كندير واحد ليطوال هنايا حداه. شنو كتعني؟ يعني كنهز واحد الالكترون من هنا من لاكوش دو فالونس، كنهزو من لا سوكوش دو اس، يعني كيكون عندي دو كيبقى غير ان، وكنهزو كنحولو لهنا، يعني كيرجع لي هنا 3. يعني الا بغيتي تقول انك كتاخد هاد الالكترون وكتحولو لهنايا، هادي هي ليكسيتاسيون، يعني ما تيبقاش عندك هنايا، يعني مشكل ديال ستابيليتي، وبالتالي كترجع ليا لاطوم على هاد الشكل. يعني هنايا غادي يولي تكتب ليا على شكل، و يعني غيولي ليا الكربون ديالي هكا، الكترون سيليباتير 4 الكترون سيليباتير اللي عنده، يعني على حساب لا موليكول اللي عندنا. ولكن في غالب الاحيان ديما كنديروا ليه هاد ليكسيتاسيون ويكون عنده 4 ديال لي زيليكترون سيليباتير. نقدروا نديروهم حتى لي زيليمون اخرين، مثلا هنايا مثلا هنا البيريليوم نقدر ندير ليه ليكسيتاسيون، يعني ناخذ لاطوم دو بيريليوم ندير ليه ليكسيتاسيون، يعني اش غتولي ليا زد ايكال 4 1 اس 2 2 اس 1 2 بي 1، يعني كي لاكوش دو فالونس ولات هي هادي، عوض فاش كانت 2 اس 2، يعني ديما تنشوف اللي موراها. يعني هنايا غادي نجي وغادي نعطي، يعني هنا غتعطيني الشكل دي كاس كوانتيك وهنايا عندي 2 بي فيها 1 الكترون هنا. فوالا، يعني هادي كيفاش غادي تولي ليا البيريليوم؟ ما يبقاش ليا هكا، لا غادي تفرقوا لي زيليكترون ديالو، بالتالي غيولي ليا على هاد الشكل، يعني عنده 2 زيليكترون سيليباتير. دابا بالنسبه لا ريبريزونطاسيون دو لويس دي موليكول، مثلا غادي ناخذ واحد الموليكول اللي بسيطه بزاف اللي هي مثلا غادي ناخذ F2. الا خدينا F2 يعني هاد الموليكول غادي ناخذ كل اتوم بوحده، غادي ناخذ فليور Z ديالو ايكال 9، لا ستركتور الكترونيك ديالو 1 s 2 2 s 2 2 p 5. بالنسبه لاكوش دو فالونس هي هادي، الا كنتي عارف لاكوش دو فالونس ديالو بلا ما تحتاج دير لا ستركتور الكترونيك ديالو، بلا ما دير. هنايا غادي نديرو ليه لاكوش دو فالونس ديالو على شكل دي كاز كوانتيك، يعني غادي تجينا على هاد الشكل. فوالا، يعني هنا شحال عندنا 1 عندنا 2، هنا في البي عندنا 1 2 3 4 5. فوالا، نفس الشيء بالنسبه للاطوم الاخرى ديال الفليور، حتى هي غتجينا على هاد الشكل 1 2، هنا غتجينا حتى هي كيفها، يعني غتجينا هكا، عفوا نجينا 1 2 3 4 5. فوالا، يعني لا نوطاسيون داتوم دو لويس داتوم دو فليور، يعني غتجينا هنايا عندها واحد الالكترون سيليباتير هو هذا، وعندها 3 دوبلي ليبر، يعني 1 2 3. بالنسبه للاخرى حتى هي غتجي عندنا هكا فليور 1 2 3. هنايا هاد لي دو يعني شنو غادي يديروا بيناتهم؟ واحد الليزون بين هاد لي زيليكترون لي سيليباتير. يعني الا بغينا لا ريبريزونطاسيون دو لويس ديال هاد الموليكول اف 2 كيفاش غتجينا اف عندها 3 دوبلي ليبر وعندها واحد الالكترون سيليباتير. هنا غتكون عندي اف ايضا وعندها واحد الالكترون سيليباتير، عندها واحد 3 دوبلي ليبر هكا، يعني هادي مع هادي غادي يديروا بيناتهم واحد ليزون. هادي راها واحد la représentation, la structure de Lewis de la molécule F2. نشوفوا دابا واحد الموليكول مثلا ديال HCl، ناخدو HCl. H حنا عارفين ان الزد ديالها زد ايكال 1، يعني 1s1، يعني هنايا غتعطينا هكا. فوالا، يعني النوطاسيون ديالها غتكون هكا. بالنسبه للسي ال غتكون عندي زد ايكال 17، يعني غتعطينا لا ستركتور الكترونيك 1 اس 2 2 اس 2
2P6 3S2 3P شحال بقات ليا 5 يعني ها هي، وبالتالي على شكل دي كاز غتجينا هكا. هنايا 1 2 بالنسبة لبي فيها 5 1 2 3 4 5 فوالا. يعني هنايا هادي النوطاسيون ديالها غتجينا على هاد الشكل، هاد الالكترون سيليباتير يعني 3 دوبلي ليبر و 1 الكترون سيليباتير. هاد الالكترون سيليباتير مع هاد الالكترون سيليباتير شنو غادي يديرو؟ غيديرو واحد الليزون بيناتهم. اذا دارو واحد الليزون بيناتهم، اذا لاطوم، اذا لا ريبريزونطاسيون دو لويس دو لا موليكول اش سي ال غتجينا على هاد الشكل، يعني اش عندها واحد الالكترون سيليباتير و سي ال عندها واحد الالكترون سيليباتير، عندها بالنسبه للسي ال فيها 3 دوبلي ليبر، يعني هادو بجوج غادي يديرو بيناتهم واحد ليزون. هاد الليزون كيفاش كنا دايره؟ راه واحد الليزون اللي هي كوفالونت، فوالا. يعني هادي راه ريبريزونطاسيون دو لويس دو لا موليكول اش سي ال. دابا غادي نشوفو واحد الموليكول ديال اش دوزو. بالنسبه للأو الزاد ديالها ايكالا 8، يعني لا ستركتور ديالها 1 2 2 اس 2 2 بي 4. لا كوش دو فالونس هي هادي، وبالتالي غادي نجي دابا غادي ندير هنا دي كاز كوانتيك ديال لا كوش دو فالونس ديالي هما هادو، يعني اس عندها فيها جوج 1 2. بالنسبه بي عندي فيها 4 1 2 3 4 فوالا. يعني الاكسجين كيفاش غادي يكون؟ غادي يكون لنا على هاد الشكل فيه 2 دوبلي ليبر 1 2 وفيه 2 الكترون سيليباتير. بالنسبه لاش راه حنا عرفناها قبل انها عندها الكترون واحد، بلا ما نبقى نخدم انا هادشي كامل، يعني راني عارف شنو كاين. هادشي تنديرو، هاد التخربيق هذا كنديرو الا كان مطلوب مني. ما كانش مطلوب مني، كان مطلوبه مني غير الموليكول، الا عرفت داكشي كيفاش ولا فايديز على الموليكول نحط الموليكول نيشان بلا ما نبقى نخدم في هاد البازار كامل. هنايا يعني عندنا اش عندها الكترون سيليباتير، عندنا اش عندها الكترون سيليباتير. دابا هادي كيفاش غتزدا ليا معاه؟ يعني هادي غدير لنا واحد الليزون مع هاد لاطوم ديدروجين، وهاد الالكترون سيليباتير غادي يدير واحد الليزون مع هذا، وبالتالي كيفاش غتولي لاطوم ديالنا؟ يعني غتولي لنا على هاد الشكل، يعني غتولي لنا هنايا عندها واحد دو دوبلي ليبر هكا، وعندها دو زيليكترون دو فالونس. هنا عندنا الهيدروجين عنده واحد الالكترون دو فالونس، وهنا عندنا واحد لاطوم ديدروجين عندها الكترون دو فالونس. هادي مع هادي وهادي مع هادي، هادي هي لا ريبريزونطاسيون دو لويس. دابا نخدمو على واحد الموليكول اللي هي سي اش 4 اللي هي الميثان. بالنسبه لهاد الموليكول يعني غادي نخدمو على الكربون. باين لنا الكربون هو لاطوم سنترال. هاد المشكل ديال لاطوم سنترال تيتشكل لينا بزاف. الفيديو الجاي ان شاء الله ما يبقاش عندكم فيه مشكل، وحتى لي زيون موليكولير حتى هما ما غاديش يبقى فيه عندكم فيهم مشكل، يعني غادي تولي تعرفوا كيفاش ديروا لا ريبريزونطاسيون دو لويس ديالها. دابا كندير لكم غير لي موليكول اللي شويه ساهلين باش تدربوا شويه، فوالا. يعني زد ايكالا 6 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 2 فوالا. هنايا عندي لا كوش دو فالونس ديالهم على شكل دي كاس كوانتي غتجيني هكا. بالنسبه لبي عندي فيها 2 الكترون 1 وعندي 2. هنايا بالنسبه لاش راني تنعرفو عنده هكا، عنده الكترون سيليباتير. اش الاخر عنده الكترون سيليباتير. اش الثالث عنده الكترون سيليباتير. وهنايا اش الرابع عنده واحد الالكترون سيليباتير، فوالا. يعني هادو دابا خصهم يتزداو ليا مع هادو. هادي هي لاطوم سونطرال اللي عندي. كيفاش غادي نقدر نزديهم وما عندي غير جوج؟ يعني هنا خصني ندير ليكسيتاسيون. هادشي علاش قلت لكم، يعني هنا في هاد الحاله دابا تيبان لي انني خصني ندير ليكسيتاسيون لهاد الموليكول، لهاد لاطوم دو كربون. يعني غادي ندير واحد ليكسيتاسيون هنا نجو ايطوال، غادي نحيد واحد من هنا غيبقى ليا غير 1، وهنا غادي يوليو ليا 3. يعني هاد الالكترون هذا اللي هنايا غادي يمشي ليا لهنايا، يعني غادي يولي ليا هذا هنا، وهذا غادي ما يبقاش، فوالا. ها لاطوم دو كربون. يعني دابا ولات النوطاسيون ديالها عندها الحق دير 4 ديال لي ليزون. في غالب الاحيان انت تعطيك الكربون دير ليه ليكسيتاسيون. هنا يعني هذا غادي يدير لنا واحد الليزون مع هذا، هاد الالكترون سيليباتير مع هاد الالكترون سيليباتير ديال الهيدروجين، هاد الالكترون سيليباتير مع هاد الالكترون سيليباتير ديال هذا مع هذا وهذا مع هذا. هما 4 ديال لي ليزون. يعني هنا الا بغينا نديرو لا ريبريزونطاسيون دو لويس،
هنايا عندي كربون عنده 4 الكترون سيليباتير. بالنسبه للهيدروجين عنده واحد الالكترون سيليباتير. الهيدروجين عنده واحد الالكترون سيليباتير. الهيدروجين عنده واحد الالكترون سيليباتير. الهيدروجين عنده واحد الالكترون سيليباتير. يعني هنايا هذا غادي يدير ليزون مع هذا، هذا مع هذا، هذا مع هذا، وهذا مع هذا. فوالا هذه هي لا ريبريزونطاسيون دو لويس ديال الموليكول دو ميثان. نديرو دابا NH3. بالنسبة ل N زد ديالو إيكال 7 يعني 1S2 2S2 2P3. يعني هنا إلا درت لاكوش دو فالونسي هادي يعني غادي يوليو عندي هاكا. هنايا 2 إلكترون 1 2 وهنايا 1 2 3 إلكترون اللي عندي. فوالا يعني هنايا الهيدروجين انا عارفو قلت لكم عندي 1 الكترون سيليباتير. يعني وليت شي حوايج نتعود عليهم صافي متيبقاوش يهموني، متنبقاش ندير في لي زيتاب كاملين. الا كان طالب مني هاد العجب هذا نديرو تنحطو مقادو زوين. اما الا ما كانش طالبو مني صافي كنجي كنبدا خدام. يعني كنكون عارف انا شي لاكوش دو فالونس دي زيليمون كنولي حافظها وعارف شحال ليليمون شحال كيدير ليا من ليزون. فوالا يعني هنا عندي 3H وهنا عندي N. هنايا شكون هي لاطوم سونطرال؟ بطبيعة الحال هي N. هنايا هادي غدير واحد الليزون مع هادي، هادي غدير واحد الليزون مع هادي، هادي غدير واحد الليزون مع هادي. يعني هنايا N كيفاش داير؟ عنده واحد الدوبلي ليبر وعنده 3 الكترون سيليباتير. هنا H عندي عنده الكترون عنده الكترون عنده الكترون. إلا جيت لا ستركتور دو لويس يعني غتجيني هكا هاد دوبلي ليبر في بلاصتها، هاد لي زيليكترون سيليباتير هنايا عندي واحد الاش هنا عنده واحد الالكترون سيليباتير، عندي واحد الاش هنا عنده واحد الالكترون سيليباتير، وعندي واحد الاش هنا عنده واحد الالكترون سيليباتير. غادي نزيد بيناتهم وانا حصلت على لا ستركتور دو لويس. يعني هادشي اللي درت هنايا كنجي كنعاودو هنايا ما كندير حتى شي حاجه. مثلا خديتي هاد NH3 وزدتي عليها واحد H+، يعني هادي في واحد الميليو اسيد شنو غدير؟ يعني هادي راه غتغياجي مع هذا. كيفاش غدير حتى تغياجي؟ يعني عندي الH+ شنو كيداير؟ عنده حتى هو بحالو، ولكن الهيدروجين هنا عنده الكترون، هنا اليون راه فاقد الكترون، يعني ما عندي والو هنايا. يعني لا نوطاسيون ديال هاد H+ غتكون هكا وغيكون عنده واحد لاكين هنايا. شنو كتعني هاد لاكين؟ يعني انه يقدر يستقبل واحد الالكترون، هكا فهموها. يعني عنده هاد الكاز، عنده هاد الكاز فيد، يعني يقدر يستقبل الكترون. ملي غادي يجي هاد الالكترون، غادي يصيفطو ليه هاد الازوت، يعني غادي يعطيه هاد الالكترون دو سبين موان ان دومي، غادي يرسلو ليه تيبارطاجي معاه. يعني هذا ما غاديش يبقى هنايا، غادي يبقى لنا غير الكترون واحد، وبالتالي انا اش غادي يولي؟ غادي يولي انه راه فقد الكترون. وهاد الاش بليس شنو غادي يولي؟ غادي يولي انه اكتسب الكترون. بليس مع موان ما غادي يبقى فيها والو، غترجع اش عاديه. هنايا راه نشوفوها دابا في ستركتور دو لويس. هنا عندنا 2 الكترون باش تفهموها مزيان. يعني هنايا اش عنده هنايا شنو؟ عنده واحد لاكين الكترونيك، هذه اش بليس. هنايا الان اش غيدير؟ غادي يعطي واحد الالكترون، يعني غادي يبارطاجي مع واحد الالكترون. هاد الالكترون هذا مشى لنا لعند الاش هنايا. هذا اش دار؟ الان ولا عندنا فيه شارج بليس، راه فقد. هنايا الاش بليس شنو دار؟ راه اكتسب واحد الالكترون، يعني ولات عنده واحد الموا هنايا. هاد الموا مع هاد البليس اللي كانت عنده ما غيبقى عنده والو في لا شارج هنايا، رجعت ليا عاديه. وبالتالي غادي يشكلوا بيناتهم واحد الليزون، وغتولي لنا الموليكول ديالنا هي هادي NH4+.